المغربي ديالنا بحالنا، يعني بزاف منا عمرنا ما غادي نعرفو نكرو. عمرك تقدر تنكر خوك ولا اختك؟ ميمكنش، واخا يكون ماشي مزيان، واخا يكون ما عرفتش كيدير خوك، ما غاديش تقدر تقول لهم لا ماشي خويا. يلا اختك مجرمه قتاله حباسه كلشي كدير، مي اختك واخا الناس عندهم الحق ملي كتشوفها انت بعين اختك. دونك نوضو نعاونو هاد الناس، نحسوهم بلي راه داروه راه مالهمش ذنب فيه، بغا يتعالج نوقفو معاهم، نمشيو ندورو على لي زوبيتو اللي قلت لكم، لي سونطر دونكريولوجي اللي دار سيدنا الله ينصرو ويخليه لينا تاج راسنا. لا يوريكم شنو ديك السيد هاز علينا وشنو داير فينا وشنو. خاص نبداو نفكرو بالعقل ونكونو كنعترفو بالخير. بلادنا تطورات وزيانات وكتشوف بعينك المجهود اللي كيدار. ما تسناش واحد يجي يقولك اجي راه درت، راه باين المجهود اللي كيدار واللي كاينين الناس سهرانين عليه بالليل وبالنهار، راه كيبان لينا بعينينا. راه كدوز من شارع كتمشي تنعس، لا غد ملي كتجي ترجع منه كتلقى تقاد ولا هكا كيدير. دونك الناس راه خدامين، دونك نعاونوهم، خليهم في خدمتهم، ما بقاوش حنا كنقلبوا على كلمه جوج نوضو نشوهو راسنا، فهمتي؟ من على والو نوضو ها مش عارفه مظاهره كنتشكاو من لا شيء. عندنا كل الخير في بلادنا، خصنا غير القناعه. ونقول لكم حاجه واحده اخرى عرفتي باش تولي عندكم القناعه بزاف. راه انا بنت وجا دي سونتيمون. راه شفتي راه كاع الطوموبيلات اللي كاينين في العالم كامل ما كاينش شي طوموبيل انا ما سقتهاش. توت لي مارك دو موند كنشوف طوموبيل زوينه راه كتعجبني، حيت انا اصلا جادور لي فواتور، انا كنموت على الطوموبيلات كنشوفها كتعجبني. ولكن كتعجبني داك لو مومون سي اون بيل فواتور وصافي. الا حسيت براس الشيطان غيبدا يزيغني نبدا نقول وعلاش ديك السيده راكبه فيها وانا لا، وعلاش انا كانوا عندي فلوسي كان بامكاني يكون راه عندي ورجع لي غمور. ما نديرش انا هادشي كامل. نشوف غير الناس اللي تحت مني اللي قل مني، اللي عائله على قدام مسكين خدام 1500 درهم، عنده مرا وعنده 3 الوليدات وعنده الكرا. تخيلوا كيفاش هاد السيد كيكمل الشهر، ايماجين. دونك نشوفو نطلعو على لتحت، فهمتيو؟ ما نشوفوش في الناس اللي كتر منا، نشوفو ديما تحت منا باش ربي يعطينا القناعه. دونك فوالا l'idée اللي عندي في دماغي انا جو لي بارطاجي معاكم. قلت لكم alors si vous pensez Rania ma chérie, j'ai eu une proposition de travail. J'ai une proposition proposaو عليا الاداره ديال شوف تي في نخدم في الماركتينغ ديبارتمنت، يعني في الاداره ماشي في الصحافه وداكشي، نو في الاداره ديال شوف تي في. وقلت لهم محتاجه وقت نرتاح فيه شي شويه، ومن بعد ان شاء الله نبدا على ما نوقف على رجلي ونرتاح. حيت انا الا قلت شي كلمه مع شي ناس وصافي بديت شي خديمه زكريا ما تنكون متاكده من نفسي انا قادره على داك لو كونطرا كي ايتي سيني، نفيق ونكون بونكتويل. دابا كنحس براسي قسما بالله مازال صافا با مزيان، حيت منين جيت المغرب وانا في مشاكل. وانا امتى جيت؟ راه يلاه جيت غير لو 20 سبتمبر. من مورا المشاكل عيطولي شفتي في لي فيديو، مورا لي فيديو درت لو لايف معاهم. صافي يلا ساليت هاد لي دو جور. سافرت البارح باش نرتاح شويه، جيت لواحد لا ريجيون فيها سميتو الهوا نقي بزاف، وجيت باش نعس بزاف ونرتاح بزاف باش نرجع واقفه على رجلي. وي موتي هدى حبيبه، شوفوا موتي هدى الا ما جاوبتكش يا اون بيرسون سميتها هدى كتجاوب اما بلاص. راه الا جاوبتك بحال الا جاوبتك انا. يا اون بيرسون كي سابيل هدى elle répond c'est comme si c'est moi qui parle وهي راه elle va me tenir au courant de tous vos sujets. قلت لكم دونك فوالا نرجع لكم اموالي لي باج. انا راني بغيت ندير هادشي
وهي صيفطت لكم سي هدى، هي هاد لو كونت هذا سي هدى، هادي بحال الا انا كنهضر. قلت لكم امولي لي باج، هادشي ديال نعاون الناس وداكشي ونهضر مع الناس وكلشي هادشي. وانتوما غادي نكلفكم، غنبقى نعطيكم لي فوتو ديالي كاع، نبدا نصيفطكم لي فوتو دو سوفونير، نصيفطكم دي فيديو. نتوما سور لي باج دي فان بداو تحطوا لي فوتو ديالي، ديسكوتي افيك لي جون. مي ها انا كنقول للناس اللي كيعرفوني راه انا سي با موا، اي واحد طلب شي حاجه راه ماشي انا. الا ما هضرتش معاك انا وقلت لك بفمي انا عافاك انا سحر بغيت، راه ماشي انا. دونك امولي لي باج ديال لي فان، نديرو دي باج دو فان، نبدا نعطيكم دي فوتو، نبدا نعطيكم بوكو دو مي انفيتي لو ماكسيموم دو بيرسون عندي، حيت راني ما باغاهمش على شي حاجه، راني باغياهم باش نتجمعوا، باش نوضو نعاونوا بعضياتنا. دونك عاونونا عافاكم، والله يسهل عليكم. انا ما كنفكر لا في فيو لا في لايف لا في حتى شي حاجه، داكشي كلشي اللي نتوما كتعرفوا داكشي ما عنديش به علاقه ولا غرض نهائيا. انا بغيت ندير غير هاد المبادره هادي، نوقفوا مع الناس اللي عندهم ادمان، نديهم نوريهم فين كاين العلاج، نوقفوا معاهم تيتسجلوا ويدخلوا. اللي ما خدامش نشدلو في يديه ونلبس برديله ونبقى ندور معاه حتى نخدمو. فهمتيو؟ هادشي انا بغيت نديرو. الوغ باش نبدا نديرو، عاونوا الناس باش يدخلوا الماكسيموم لهاد لاباج ديالي هادي. كل ما كثرنا غادي نبدا. يا ربي امين نورو. اللهم لك الحمد. لا يخطيكم كوثر، ما عنديش مشكل حبيبه. شوفي خلينا نكونوا متسامحين. عرفتي اللي كانت نيتك زوينه، سمعني نقول لك واحد الحاجه كوثر، عرفتي اللي كانت نيتك زوينه ودرتي شي حاجه، واخا هذاك اللي اونفاس معاك راه ناوي يدير فيك الخايب، نيتك اللي كتغلب. فهمتي؟ انا على نيتي انا بغيت الله يسهل عليهم، ما غاديش نقطع لهم رزقهم باسكو دخلوا عندهم بزاف لي زابوني تبارك الله. ما نقطع لهمش رزقهم، مي بوبليي لاباج بيرسونيل ديالي، حيت انا قلت لكم راه بغينا نبداو نعاونوا الناس. الوغ الا في قلوبكم الرحمه كيف ما انا كنتعاون معاكم، تعاونوا معايا وبوبلييو لاباج بيرسونيل ديالي باش نبداو داكشي اللي قلت لكم عليه. سكينه حبيبه فو اوسي فو زيت توت ادورابل. دونك سور سو البوسات بزاف، البوسان غادي يجيو عاوتاني، البوسان ليكم كاملين. وانا ماشي كنحبكم اللي نتوما كتحبوني، راه كنحماق عليكم، حيت نتوما عرفتي شنو، نتوما ما فامي. ايماجيني فوزيت ما فامي، يعني ان ممبر مني. دونك لا يمكن انني غادي ننساكم ولا غنسى الحب ديالكم ولا غنسى لكم هادشي كامل. اللي ما جاتنيش لوكازيون باش نجاوبو في التليفون، راه والله ما كنقدر نجاوب على زابيل كاملين. هدى غادي تعاونني. شوفوا غنقول لكم ولكن انا رانا عارفه سميتها كيقولوا لها ماناجر، ولكن انا كيعجبني نقول لها ميناجر. بغيت ندير هدى تولي ان شاء الله ميناجر معايا باش تعاونني، تبدا تجاوبكم وتهضر معاكم. راه اللي هضرت معاكم هدى بحال هضرت معاكم انا. هذيك هدى راه هي القليب اللي عندي، راه هي لا سول بيرسون اللي بقات ليا من دمي.